السلام عليكم، بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله قاع تكونوا بخير ومهنيين. اليوم ان شاء الله حنديروا مع بعض التريده على طريقتي، سهلة ما فيهاش بزاف الخطوات. نبداو. عندي انا درت صدر complet تاع الدجاج، ما درتش الفخاد. عندي زوج بصلات كبار مرحيين، الخضرة راكم تشوفوا زروديه وشوية لفت، حبيبات قرعه. هذه طوماطيش رحيتها ودرتها رحيتها بالفلفل عكري، راكم تشوفوا فيها حمرة شابه، وحميصه، حميصه تاع البيع مشمخه، راكم تعرفوا الحميصة هي ناقصه. ندير الدجاج ديالي منقي ومغسول. نزيد البصل، quantité لاباس بها تاع البصل. ندير الزيت، شوية سمن. هذه تشخشوخة الضفر ولا التريده، ما وريتها لكمش من قبيل. نزيد مغرفه سمن، ونقلي. هاني درت الدجاج تاعي يتقلى مع داك البصل وديك الزيت مع داك شوية سمن. ندير شوية ملح، شوية فلفل كحل، عويد صغير تاع القرفه. ما نكترش فلفل كحل. الملح، ونقليه مليح. لازم يتقلى لنا مليح هذاك البصل مع داك الدجاج. الماكلة البنينه تقليه هي الصح في الماكلة باش تجينا بنينه. هاي تتقلى، ما نغفلش باش ما يتحرقليش. هذه هي ليتاب الاساسية المهمة في التقليه. فرن منقص. هنا هذاك العويد تاع القرفه شللتو ودرتو. هذيك طوماطيش اللي قلت لكم رحيتها مع فلفل عكري، طوماطيش تاع الحب هذه. انا ما درتش تاع الباطا، نتوما تقدروا تزيدوا تاع الباطا، خاطرش ما نديرش بزاف مرقه. الحميصه تاعي راهي طايبه نص طياب، نديرها مع الدجاج هذاك. دوكا نمرق بالماء سخون، نمرق بجيه، ما نفرغش الماء على داك الدجاج باش ما يتشلليش، باش يقعد الدوزين ديالو. ما نسحقوش بزاف مرقه. نغلق عليها. هكذا نغلق الكوكوطه تاعي ونخليها طيب، ومن بعد نعاود نولي ليها. هنا هاي لك التريده تاعي ولا تشخشوخة الضفر. انا نغسلها خاطرش مشريه هكذا، وتاع الدقيق، هذه تاع الدار مخدومة بالسميد. نشللها. كاش غبار ولا. دوك نديرها في الكسكاس تقطر. هكذا نغسلوها كاش غبار ولا كاش تخش. كاين ما يغسلوهاش، كاين اللي تباع في الباكيات تاع لوزين، هذيك ما نغسلوهاش، نزيتوها من قبل ما نفوروها وخلاص. هذيك نقية، تجي نقية، ماشي كيما هذه نشروها كيما طعام. نرجعها للجفنه نخليها تنشف كيما طعام. هكذا ندير لها شوية زيت. هي بنينه خاطرش بالسميد. بعد ما نشفت نعاود نديرها في الكسكاس باش نديرها تفور. راني درت القدرة تاعي تفور، والدجاج تاعي هاو طاب، راني حليت عليه مع ديك الحميصه. هكذا المريقه تبان دقيق لا الله الله. دوك ندير الخضرة تاعي، راني درت كلش على خطره. هذيك القرعة من بعد نحيها من قبل ما طيب لي الزروديه مع اللفت. كي طيب بك شوية هذيك القرعة خيرتها ونحيتها باش نديرها من الفوق باش ما تذوبليش القرعة، ساهله باش تذوب. هنا بلا ما نغلق الكوكوطه نحط بك الغطاء. التريده تاعي فارت. نرشها كيما طعام. نديرلها شوية ملح. ونرشها، نرشها بالماء. دوك نرشها، نحركها باش يدخلها كاع داك الملح. انا جاتني سخونة، راني نعاون روحي بالمغرفه. يديروها في العراس، كاين بزاف الناس يديروها في العراس. بعد ما حركتها وخليتها شربت، دوك نردها تفور خطره تانية هكذا. ومن بعد نجمرها في الكوكوطه تاعي ولا في حاجة ثقيلة، مليح في حاجة ثقيلة. ندير شوية مارغرين ولا زبدة. انا ما حبيتش نكتر، ما حبيتش ندير بزاف باش ما تجينيش ميدومه، باش ما تقهمش. يعني هكذا راني دايرة quantité لاباس بيها تاع الزبدة تاع المارغرين. دوك نحركها كاع باش يدخلها ليدام هذاك. ونجمرها. المرقه تاعي صفيتها، لازم نصفو هذيك المرقه هكذا. نديرو المرقه ونحركو وهي راهي فوق الفرنو ماشي قوي، à petit feu. نجمروها هكذا تشرب لنا هذيك المرقه. نجمروها حتى لوين وندوقو، حتى لوين نحسو لها باللي خلاص شربت ولات رطبه. راني زدت لها من الأطباق التقليدية هذه، يحبوا توسيعة الخاطر. ومن بعد تخرج لنا النتيجة هايلة. هنا خلاص هي دات حقها. هاي التريدة تاعي جات تشهي وجات بنينة، شهيتكم في الجنة. ان شاء الله تجربوها وديروها، على بالي تعرفوا حنا نديرو دايما لبنياتنا المبتدئات. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.